السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أبناء الطلاب. معكم أنا دكتور صلاح الدين عمر عبد الله، بإذن الله تعالى أواصل معكم في شرح مقرر حساب التفاضل والتكامل كالكولاس 1. وفي هذه المحاضرة تحديدا نواصل في الوحدة الثانية differentiation الاشتقاق أو التفاضل. محاضرتنا 2.10 نظرية القيمة المتوسطة. نظرية القيمة المتوسطة the mean value theorem. وفي هذه المحاضرة تحديدا هو حل تمرين رقمي 2.10. هذا التمرين هو مصاحب لهذه المحاضرة. أحب أنبه الطلاب لوجود عدد من المحاضرات النظرية وأيضا حلول تمارين جميع هذا المقرر موجودة على هذه القناة، بالإضافة لعدد كبير جدا من الامتحانات السابقة. إذا ننتقل مباشرة إلى محاضرتنا بالتفصيل. لدينا في هذا الاكسرسايز 2.10 تحديدا هو عملية شكل هذه المسائل المعطاة، ثم اختيار النظرية المناسبة للتطبيق. يعني هل هي نظرية rule theorem and the mean value theorem. وبعد ما نحدد النظرية اللي يتم استخدامها إما rule أو mean value theorem and find اللي هو value of C. بعدين اللي هو نوجد قيمة السي أو قيمة سي حسب ما هي موجودة. إذا هذا هو محور هذه المحاضرة، تحديد استخدام نظرية رول أو نظرية المين فاليو ثيرم، ثم إيجاد قيمة السي. لدينا هنا عدد من المسائل كما هي واضحة أمامنا، عبارة عن 6 مسائل. إن شاء الله نحاول نحلها بالتفصيل من خلال هذه المحاضرة. لدينا في السؤال الأول دالتنا عبارة عن ال f of x تساوي x تربيع زايد 1، x تربيع زايد 1، ومعطينا الانترفال أو الفترة المغلقة من -2 إلى 2. انتبه معي لمثل هذه المسائل، دالة ثم إعطاء فترة. أول حاجة بنفكر فيها طبعا هي النظر للدالة. إذا كانت هذه الدالة كثيرة حدود يبقى محتاجين لحاجتين: إنه الدالة تكون دالة continuous اللي هي دالة مستمرة أو متصلة، ثم إنه الدالة تكون قابلة للاشتقاق. وعندنا شروط دائما بتحقق في دوالنا كثيرات الحدود. يبقى هذه الدالة طالما هي x تربيع زايد 1، يبقى هذه هي أولا ال f of x هي إذ بولينوميال، يعني هي كثيرة حدود. وبما إنه هي كثيرة حدود إذا ال f of x is continuous everywhere. يبقى هذه الدالة هي بتكون متصلة لجميع القيم دائما اللي هي بتكون من سالب انفينيتي إلى موجب الانفينيتي. إذا طالما هي كثيرة حدود وطالما هي دالة مستمرة أو متصل عند جميع أو كل الفترة، إذا بتوفر فيها الشرطين اللي بنسعى من أجلهم. يعني الشرطين الأساسيات إنه ال f of x هي إذ continuous on الفترة المغلقة، يعني هي دالة متصلة عند هذه الفترة المغلقة اللي هي من -2 وال2. أيضا النقطة الثانية إنه ال f of x is differentiable on الفترة المفتوحة من -2 إلى 2، يعني هي بتكون قابلة للاشتقاق عند هذه الفترة المفتوحة. دي أهم نقاط في الدالة كثيرة الحدود. هي كثيرة الحدود، هي متصلة عند جميع النقاط من سالب انفينيتي لموجب انفينيتي. هي ال f of x is continuous on الفترة المغلقة من -2 و2، وال f of x is differentiable on -2 و2، وطبعا هذه فترة مفتوحة. الخطوة الثالثة اللي هي حنحدد فيها أو نقرر فيها لاستخدام النظرية المناسبة. النظرية المناسبة هل هذه هي رول أم هي المين فاليو؟ إذا هنا حنقوم نعوض هذه النقطتين. أولا هنا عندنا اللي هو ال A بتساوي بداية الفترة
اللي هي -2، وعندنا البي تساوي اللي هي نهاية الفترة 2، هذه بالسالب وهذه بالموجب. تمام؟ طيب، حنقوم نعوض ال A في الدالة ونعوض ال B في الدالة. إذا كان تعويض ال A في الدالة بيساوي تعويض ال B في الدالة، إذا الاثنين لو يتساووا يبقى حنستخدم نظرية رول. إذا الاثنين اختلفوا كقيمة يبقى حنستخدم المين فاليو. تمام؟ ممتاز. إذا هنا حنجرب تعويض ال F. حيكون ال F عند النقطة A اللي هي بتساوي لي F -2. إذا لو عوضنا -2 في دالتنا حتكون -2 تربيع زائد 1. -2 تربيع زائد 1 يبقى هذه بالتربيع معناه موجب. 4 زائد 1 تساوي 5. ممتاز. بنفس المفهوم حناخد F عند البي وF عند البي اللي هي F عند الاثنين. إذا تساوي حيكون 2 تربيع زائد 1 أيضا تساوي 5. إذا الآن الملاحظ إنه القيمتين بيساووا بعض، يعني هنا إذا F عند ال A هذه تساوي F عند ال B. ممتاز. إذا القيمتين ساووا بعض. بما إنه القيمتين ساووا بعض معناه هنا حققت شروط نظرية رول. إذا حنستخدم نظرية رول. تمام. إذا هنا طالما إنه ال F of A ساوت لنا قلنا ال F of B، طبعا الاثنين ساووا 5. إذا هنا حققت شروط نظرية رول. إذا ال F of X اللي هو satisfy the condition. satisfy the conditions of a rule theorem. تمام. ممتاز. يبقى الآن اتحققت نظرية رول ثيرم اللي هي ناتجة من المساواة. طيب، بما إنه اتحققت بعد ده عايزين نوجد قيمة سي، ولذلك حنجي اللي هو بيكون عندنا هنا إنه بيوجد السي اللي هي كعدد بتنتمي للفترة المفتوحة اللي هي -2 و2، لأنه عايزين نشتق. يبقى السي بتنتمي للفترة المفتوحة -2 و2. إذا من هنا حيكون الإف برايم عند السي هذه بنساوية بالصفر، تساوي بالصفر. إذا حنشتق الدالة عند الإكس. إذا الإف برايم عند الإكس هذه تساوي دالتنا إكس تربيع، أصلا هي إكس تربيع زائد 1. إذا اشتقاقه حيساوي 2x. تمام. يبقى الآن بما إنه اشتقاقه 2x إذا حيساوي قيمة الF برايم عند السي تساوي 0 بال 2x. تمام. إذا من هنا حيكون عندنا الآتي. حيكون لدينا 2، حنعوض طبعا هذه، حيكون لنا 2 مكان الإكس هذه حتتعوض بالسي. إذا حيكون 2 سي حتساوي الصفر. 2 سي تساوي الصفر. تمام. ممتاز. إذا من هنا حيكون قيمة السي هذه تساوي، حاقسم على 2 وهنا على 2. إذا الآن السي تساوي 0. قيمة السي تساوي 0. فعلا الزيرو هو موجود أو بينتمي للفترة. يبقى هنا حيكون السي اللي هو زي ما قلنا بساوي 0، اللي هو السي بتنتمي
للفترة المفتوحة اللي هي -2 و2. إذا الخلاصة هذه السي تساوي الصفر. يبقى هذا يا شباب هو الحل النهائي بالنسبة لهذه المسألة. كل الفكرة إنك حتشتق الدالة، إنك حتجعل الاف برايم عند سي تساوي 0 وتساويهم الاثنين مع بعض، بحيث إنه نوجد قيمة السي، وبعد ذاك نحدد قيمة السي هل هي بتنتمي للفترة أم لا. واضحة؟ ممتاز. إذا خلصنا هذا السؤال وننتقل مباشرة إلى سؤال آخر في هذه المحاضرة. لدينا السؤال 2 هو نفس المسألة، فقط اختلفنا في الفترة. ال f of x تساوي x تربيع زائدا الواحد، والفترة هي من 0 إلى 2. إذا هنا بتتوفر فيها الثلاثة شروط اللي هي ال f of x هي عبارة عن بولينوميال كثيرة حدود. إذا ال f هذه is continuous هنا الفترة من 0 إلى 2، فترة مغلقة. يبقى هنا ال f of x is differentiable، وهنا الفترة أيضا من 0 إلى 2. يبقى هذه هي شروطنا الثلاثة المتوفرة. بعديها حنقوم نوجد قيمة ال f of a وال f of b، ولذلك من هنا حيكون لدينا إنه ال a تساوي حسب ما هي موجودة 0، وال b تساوي 2. إذا نعوض f of a اللي هي حتساوي f of 0 هذه تساوي، نعوضها مباشرة حيكون 0 زائد الواحد هذه تساوي 1، و f of البي اللي هي عندما البي تساوي 2 يبقى f of b تساوي 2، معناه 2 تربيع زائد 1 هذه تساوي 5. إذا الآن الملاحظ إنه ال f of a لا تساوي ال f of b. إذا f of a not equal ل f of b، ما بتساوي. طيب بما إنه ما بتساوي معناه نظرية رول هنا غير مناسبة. بما إنه غير مناسبة حنستخدم نظرية المين فاليو ثيرم. إذا حيتم استخدام هذه النظرية. إذا بما إنه ال f of a لا تساوي ال f of b، وزي ما قلنا هذه كانت تساوي 1 وهذه تساوي 5، إذا هنا معناه حنختار نظرية القيمة المتوسطة. إذا ال f of x اللي هو هنا حتكون satisfy the mean value theorem. تمام. طبعا هذه اللي هي لو جينا نحن أخذناها هي عشان نديها من باب الذكر اللي هو do not satisfy rule theorem. تمام. ممتاز. طيب بما إنه وصلنا لهذه المعلومة إنه حنستخدم نظرية القيمة المتوسطة. إذا ماذا تعني نظرية القيمة المتوسطة؟ نظرية القيمة المتوسطة اللي هو حنوجد إنه ال F برايم عند C اللي هي بتساوي لنا F of ال B F of ال B تمام ناقص F of ال A مقسومة على ال B ناقصا ال A. تمام. إذا من هنا حيكون هذا هو وضعنا F عند السي هذه F برايم عند السي تساوي ال F of B ناقصا F of A على ال B ناقص. هذه بعد ما نصل لإجابتها حنساويها بقيمة المشتقة. تمام عشان نوجد السي. إذا حيكون لدينا تعويض حيساوي F of B حسبناها ب5
ناقص ال f of a ب1 على ال b ب2 وال a ب0. إذا الإجابة حتساوي 4 على 2 تساوي 2. إذا الآن ال f برايم عند السي هذه تساوي 2. بعدين نوجد المشتقة اللي هي الاف برايم عند الاكس تساوي مشتقتنا اللي هي دالتنا عبارة عن اكس تربيع زائد 1. إذا اشتقاقها تساوي 2 اكس. اشتقاقها تساوي 2 اكس. إذا حنستبدل الاكس هذه بالسي ونساويهم الاثنين ببعض. الاثنين نساويهم ببعض بحيث انه نوجد قيمة السي. إذن لو ساويتم ببعض حيكون من هنا لدينا 2 اكس تساوي 2. إذا نستبدل الاكس بالسي معناه 2 سي حتساوي الاثنين. إذا من هنا قيمة السي تساوي 1. طبعا حأقسم الطرفين على 2 ولذلك من هنا حيكون السي تساوي لنا 2. واضح يا شباب؟ هذا هو الحل. يعني كل المطلوب منك حتوجد اف برايم للسي وبعد ذاك نوجد قيمة المشتقة والاثنين نساويهم ببعض وكده بنكون استخدمنا نظرية القيمة المتوسطة. ممتاز. إذا نواصل في شرح هذه المسائل. لدينا السؤال 3 f of x تساوي x تقعيب زائدا x تربيع الفترة من 0 إلى 1. أيضا هذه إذا نظرنا لها هي عبارة عن بولينوميال كثيرة حدود يبقى هي is continuous عن الفترة من 0 إلى 1. وأيضا ال f of x هي differentiable عن هذه الفترة المفتوحة من 0 و1. إذا من هنا عشان نقدر نقرر حنوجد اللي هو قيمة ال a تساوي 0 وقيمة ال b تساوي 1. إذا نوجد ال f of a عند ال f of a اللي هي ال f of 0 هذه تساوي عوضنا مباشرة حتكون عبارة عن 0 0 تقعيب زائد 0 تربيع. إذا الإجابة تساوي 0. وال f of b تساوي ال b ب1 يبقى ال f عند 1 هذه تساوي معناه 1 تقعيب زائد 1 تربيع تساوي 2. إذا الآن المقارنة إنه الاثنين ما بساوي بعض اختلفوا ولذلك إذا f عند ال A لا تساوي f عند ال B. طيب بما إنه اختلفوا معناها هنا بتحقق نظرية القيمة المتوسطة اللي هو هذه satisfy the mean value theorem. تمام؟ وهي اللي هي do not satisfy rule theorem والسبب لأنه الاثنين ما بساوي بعض. إذا حنقوم نوجد ال f برايم عند ال C نطبق فيها ثم نوجد مشتقة هذه الدالة ونساويهم الاثنين ببعض. إذا زي ما قلنا بما إنه ال f عند ال A لا تساوي f عند ال B. إذا هنا حيكون هذه ال f إذا ال f of x satisfy the mean value theorem. طبعا هنا خلاص يعني نظرية القيمة المتوسطة بتكون هي الأساس واللي حنشتغل عليه. إذا هنا حيكون ال f برايم بالنسبة للسي هذه تساوي f of b ناقص f of a على ال b ناقص ال a اللي هي حتساوي f of b هذه عوضناها كقيمة أوجدناها
2 وعند ال A هذه بصفر على قيمة ال B كما هي معطاة في السؤال اللي هي 1 وقيمة ال A كانت بصفر. إذا الإجابة إن هي تساوي 2. إذا الآن إجابتنا تساوي 2. بعدين نوجد ال F برايم للإكس اللي هو إيجاد هذه المشتقة. إذا مشتقتنا حتساوي طالما هي إكس تقعيد زائدا إكس تربيع، إذا هنا حتساوي لنا 3 إكس تربيع زائد 2 إكس زائد 2 إكس. يبقى من هنا حنستبدل الإكس بالسي اللي هي عبارة عن الإف برايم أيضا للسي. هذه تساوي 3 سي تربيع زائد 2 سي. إذا حنساويهم الاثنين مع بعض، ولذلك حيكون شكل المسألة عبارة عن 3 سي تربيع زائد 2 سي تساوي الاثنين. نجعل هذه المعادلة معادلة صفرية. إذا 3 سي تربيع زائد 2 سي ناقصا 2 تساوي صفر. هنا بنلاحظ هذه المعادلة صعب تحليلها، ولذلك حنستخدم القانون العام لحل هذه المعادلة. وبس ننتبه يعني نحن بعد ما نحل إنه لازم يكون يوجد إنه عدد سي بينتمي للفترة المفتوحة اللي هي من 0 و1. يعني هذه النقطة المفروض دائما نصليها، يعني القيمة سي لازم تكون هي يعني included لهذه الفترة. إذا نحل المعادلة باستخدام قانوننا العام. إذا معادلتنا اللي هي 3 سي تربيع زائدا 2 سي ناقص 2 تساوي صفر. قانوننا العام اللي هو عبارة عن إنه السي أو الإكس بيساوي سالب البي زائد أو ناقص الجذر التربيعي ل بتربيع ناقص 4 A C على 2 A. إذا يساوي نعوض البي باعتبارها هي 2 حيكون سالب 2 زائد أو ناقص الجذر التربيعي لي. طبعا هذه ال A وهذه ال B نكتبها إنه ال A تساوي 3 وال B تساوي 2 وال C تساوي سالب 2. تمام. إذا ال B عبارة عن 2 يبقى 2 تربيع ب4 ناقص هنا حيكون 4 في A اللي هي 3 في C اللي هي سالب 2، وكل الكلام طبعا مقسوم على 2 في A اللي هي 3 اللي هي تساوي سالب 2 زائد أو ناقص الجذر التربيعي لي. هنا حيكون 4. طيب 3 في 2 بالسالب بسالب 6 وسالب 6 في 4 هذه ب24 مع هذه بتصبح بالموجب. إذا موجب 24 على 6 24 على 6. إذا هذه تساوي سالب 2 زائد أو ناقص 4 زائد 24 ب 28. ال 28 معناها عبارة عن 4 في 7. إذا نسحب الأربعة خارج الجذر. لو سحبناها خارج الجذر حتكون 2 جذري 7 مقسومة على 6 مقسومة على 6. إذا من هنا بإمكاني استخرج 2 عامل مشترك، معناها حيكون لي هنا القيمة حتساوي 2 قوس سالب 1 زائد أو ناقص جذر 7 مقسومة على 6. اختصر هذه مع هذه بتعطيني 3. إذا الخلاصة حتساوي سالب 1 زائد أو ناقص جذر 7 على 3. طيب. إذا الآن هذه هي إجابتنا، مرة حتكون بالموجب ومرة
بالسالب. يبقى الآن قيمة السي هذه تساوي زي ما قلنا قيمتين، -1 زائد تمام جذر 7 على 3. دي القيمة الأولى. أوكي. والقيمة الثانية هذه لو حسبناها حسابيا بالآلة الحاسبة اللي هي بتساوي لنا حسب القيمة ممكن تعطينا -1.2.2. هذه باستخدام الآلة الحاسبة، خيار مؤيد. وعندنا الخيار الثاني إنه السي تساوي -1 زائد هذه تصبح ناقص جذر 7 على 3. إذا الآن هنا عندنا إجابتين، تمام، اللي هو إجابتين، يعني هذه وحدي وهذه وحدي. الإجابة هذه اللي هي هذه تساوي 0.55 عند هذه الإشارة بالموجب، وطبعا هذه عند السالب. إذا عند السالب تساوي 1 شوية، وهذه عند الموجب تساوي 0.55. إذا الآن لو عملنا مقارنة للقيمتين، نحن حسب يعني تعبيرنا إنه السي لازم تكون تنتمي لفترتنا حسب ما هي معطاة من 0 والواحد. إذا الآن الملاحظ إنه القيمة هذه بالسالب، يبقى قيمة بالسالب معنى هذه مرفوضة. إذا هذه هي إجابتنا، ولذلك حيكون إذا هذه السي حتساوي اللي هو السالب 1 زائد جذر 7 على 3. وزي ما قلنا هذه ليه؟ لأنه هذه القيمة هي موجودة ما بين الواحد والصفر، لأنه قيمتها معروفة بالنسبة لنا هذه القيمة. واضح يا شباب؟ ممتاز. يبقى الآن هذا هو حلنا لهذا السؤال. إذا نواصل في شرح هذه الأسئلة. لدينا السؤال الرابع، f of x تساوي x تقريب زائدا x تربيع. الفترة هنا بس فقط اتغيرت من -1 إلى الواحد. يبقى هذه أيضا بتتوفر فيها شروط إنه هي كثيرة حدود. يبقى ال f of x is polynomial، وال f of x is continuous on الفترة من -1 1 مغلقة، وأيضا هي differentiable on الفترة المفتوحة -1 والواحد. إذا من هنا حناخد أول فكرة إنه ال A اللي هي بتساوي لنا الآن -1، وإنه ال B تساوي الواحد. إذا f of A اللي هي تساوي f عند -1 عند -1، يبقى الآن -1 تقريب زائد -1 تربيع. إذا هذه تعطي -1 وهذه تعطي 1. إذا الإجابة اللي هي تساوي 0. إذا الآن إجابتنا هنا تساوي الصفر. بنفس الطريقة هناخد f عند البي، وهذه تساوي f عند الواحد تساوي، يبقى 1 تقريب زائد 1 تربيع. إذا الآن تساوي 2. يبقى الآن القيمتين مختلفات، هذه الصفر وهذه 2. إذا ال f عند ال A لا تساوي ال f عند ال B، وبما إنه هي أصلا ما بتساويها، معناه في هذه الحالة هي بتكون حققت نظرية القيمة المتوسطة. إذن حققت لنا نظرية القيمة المتوسطة، وهي لا تحقق نظرية رول، واللي هي ناتجة من عدم المساواة ما بين قيمتي ال A وال B. إذن نحلها بنظرية القيمة المتوسطة. إذن F عند ال A لا تساوي ال F عند ال B، ولذلك إذا ال F of X is satisfy the mean value theorem.
طيب بما إنه بنستخدم نظرية القيمة المتوسطة، إذا هنا حيكون الاف برايم عند السي اللي هي بتساوي اف اوف بي ناقص اف اوف A على بي ناقص A، اللي هي حتساوي عند البي حسبناها اللي هي بتساوي 2، وعند ال A اللي هي حسبناها تساوي 0. إذا هنا حيكون البي كم قيمة البي كانت موجودة؟ قيمة البي بالنسبة لنا 1 ناقص ناقص، يبقى حيكون زايد 1. إذا هنا حتساوي 2 على 2 و2 على 2 اللي هي تساوي الواحد. يبقى الآن اف برايم عند السي هذه تساوي الواحد. بعديها نوجد اف برايم عند الاكس قيمة المشتق. إذا هنا قيمة مشتقتنا اللي هي حتساوي لنا اكس تقعيب زائدا اكس تربيع اللي هي تساوي 3 اكس تربيع زائد 2 اكس. إذا من هنا حيكون اف برايم للسي هذه تساوي، نستبدل، يبقى هنا 3 سي تربيع زائد 2 سي، والاثنين حنساويهم مع بعض. إذا الآن هذه القيمة تساوي هذه، ولذلك حيكون 3 سي تربيع زائدا 2 سي تساوي الواحد. إذا من هنا ما علينا إلا نحلها حل مباشر، ولذلك حتكون معادلة صفرية 3 سي تربيع زائد 2 سي ناقص 1 تساوي 0. إذا من هنا هذه معادلة من الدرجة الثانية، نحللها تحليل بسيط جدا. محتاجين ل 3 سي، يعني هنا ممكن يكون لدينا 3 سي وهنا السي. عندنا هنا 1 بالسالب، معناه حيكون 1 و1. الإشارة في الوسط بالموجب، هنا موجب 3 وهذه 1. إذا طالما موجب 2 يبقى هذه حتكون عبارة عن سالب، وهنا موجب. إذا القوس الأول حيكون 3 سي ناقص 1، والقوس الآخر إنه سي زائد 1. إذا من هنا الاثنين بيساوي لنا 0، معناه من هنا حيكون 3 سي ناقص 1 تساوي 0. رحل الواحد، إذا الآن السي تساوي، لو رحلت الواحد وقسمت على 3 إذا السي تساوي تلت. هذه القيمة الأولى. القيمة الثانية إنه السي زائد 1 تساوي 0، إذا هنا حيكون السي تساوي سالب 1. يعني الآن هنا عندنا قيمتين للسي. طيب هنا حيطرح سؤال، هل إنه التلت هو موجود ما بين سالب 1 و1؟ نعم. وهل إنه سالب 1 هو موجود من ضمن الفترة؟ نعم. طيب بما إنه موجود من ضمن الفترة، معناه هنا عندنا قيمتين، ولذلك هنا السي إما تساوي تلت أو إنه السي تساوي الواحد. واضح يا شباب هذه الفكرة؟ ممتاز. مسألة بسيطة جدا. والآن بنلاحظ إنه من خلال هذه المسائل مجرد هو التكرار للحلول فقط، لاستخدام النظرية المناسبة عليك بالمقارنة ما بين ال F of A وال F of B. واضح يا شباب؟ عند المساواة تستخدم رول، وعند عدم المساواة نستخدم نظرية المين فاليو ثيرم. إذن نواصل في شرح هذه الأسئلة. إذا لدينا هذا السؤال الخامس، f of x تساوي ساين الإكس، والفترة بالنسبة لنا من 0 إلى باي على 2. طيب بنلاحظ أنه الآن هذه الدالة عبارة عن ساين إكس، ولذلك ساين إكس هي دالة مثلثية. إذا هنا ال f of x is trigonometric function. إذا ال f of x continuous on هذه الفترة اللي هي من 0 إلى باي على 2. ال f of x is differentiable on هذه الفترة المفتوحة أيضا من 0 إلى باي على 2. يبقى من هنا حناخد إنه ال A بالنسبة لنا اللي هي تساوي الصفر، وإنه ال B اللي هي حتساوي باي على 2. إذا نعوض ال A ثم نعوض ال B، يبقى ال f of A
اللي هي بتساوي لنا f عند الصفر، هذه تساوي تعويض مباشر في ساين x. إذا الآن حتصبح ساين صفر. وبالنسبة لي ساين الصفر طبعا هذا بيساوي صفر. ساين صفر هو باعتباره صفر. نأخذ أيضا الإف فالبي تساوي إف بي قيمتها باي على 2، وهي تساوي ساين باي على 2. طبعا باي على 2 اللي باعتبارها 90، يبقى ساين 90 بيساوي الواحد. ساين 90 هنا بيساوي الواحد. إذا الآن ملاحظ إنه قيمة ال A وال B الاثنين ما بيساووا بعض. يعني من هنا إذا ال F of A not equal ل F of B، يعني الاثنين ما بيساووا بعض. وبما إنه ما بيساووا بعض معناه هنا حنستخدم نظرية القيمة المتوسطة اللي هو المين فاليو ثير. إذا نطبق هذه النظرية على هذه الجزئية. إذا زي ما قلنا ال F of A لا تساوي F of ال B، وبما إنه هي لا تساويها معناه هنا حيكون إذا F of X اللي هي satisfy the mean value theorem. طيب إذا من هنا حيكون لدينا F برايم للسي اللي حتساوي لنا F of B ناقص F of A على ال B ناقص ال E، ال B ناقص ال A. إذا هنا تساوي F of B اللي هي تساوي 1 ناقص F of A اللي هي باعتباره صفر على ال B عبارة عن باي على 2 ناقص بالنسبة لنا ال A اللي هي بالصفر حسب الفترة. إذا من هنا حتساوي 1 على باي على 2. إذا من هنا نغير هذه العملية تصبح تساوي لنا 2 على 4. يبقى هذه قيمة الإف برايم للسي. بعدين نشتق الدالة، يبقى الإف برايم إكس تساوي اللي هو اشتقاق الساين إكس، ساين إكس اللي هو عبارة عن كوساين إكس. ولذلك من هنا حنغير الإكس بالسي، يبقى الإف برايم للسي تساوي كوساين سي. يبقى الآن نساويهم الاثنين مع بعض، ولذلك حيكون كوساين سي يساوي لنا 2 على الباي. طيب كوساين هنا محتاجين للسي، ولذلك بما انه محتاجين للسي حنوجد الانفيرس بالنسبة للسي. إذا حيكون كوساين انفيرس ل2 على باي. 2 على باي، 2 على باي هذه رياضيا تساوي لنا تقريبا اللي هي 88 من 100. 88 هذه هي قيمة الكوساين. إذا من هنا الكلام ده كله بيساوي السي. إذا الآن السي تساوي 88 من 100. يبقى بكده بنكون وصلنا لقيمة السي، وبكده أيضا بنكون خلصنا هذا السؤال وننتقل لسؤال آخر في هذا التمرين. لدينا السؤال السادس f of x تساوي sin x، وهنا اتغيرت الفترة من سالب باي إلى الصفر. أيضا هذه هي دالة مثلثية، يبقى ال f of x is a trigonometric function. ال f of x is continuous on الفترة من سالب باي على باي إلى الزيرو. ال f of x أيضا is differentiable on الفترة من سالب باي إلى الصفر. الفترة الأولى طبعا فترة مغلقة، وعند الاشتقاق هي فترة مفتوحة.
إذا هنا حنأخذ أيضا قيمة ال A تساوي سالب باي، وقيمة ال B اللي هي تساوي 0. إذا ال F عند ال A اللي هي تساوي ال F سالب باي اللي هي تساوي الدالة عبارة عن ساين X، إذا تساوي لنا ساين باي بالسالب، وباي بالسالب اللي هي 180 يبقى سالب 180، هذه ساين تساوي 0. إذا ال F عند ال B تساوي يبقى هنا F ال B بالصفر، إذا تساوي ساين الصفر، وساين الصفر اللي هي تساوي 0. إذا الآن الملاحظ إنه الاثنين بيساوي بعض، يبقى إذا F of A تساوي F of B. يبقى طالما إنه الاثنين بيساوي بعض، إذا معناه نحن نستخدم اللي هو نظرية رول ثير. إذا نطبق هذه النظرية لإيجاد قيمة C. إذا زي ما قلنا ال F عند ال A اللي هي تساوي F عند ال B، إذا ال F of X هذه هي اللي هو satisfy the conditions of rule theorem. واضح؟ يعني الآن حنستخدم نظرية رول ثيرم. يبقى من هنا نظرية رول ببساطة جدا اللي هو حنأخذ F برايم للسي، هذه اللي هي بنساوي الصفر، ونشتق الدالة يبقى ال F برايم للإكس هذه تساوي اشتقاق الدالة اللي هي أصلا عبارة عن ساين إكس. إذا اشتقاق الساين هو عبارة عن الكوساين، كوساين إكس، ولذلك حيكون هنا ال F برايم للسي تساوي كوساين سي. إذا الآن حنساويهم الاثنين مع بعض، ولذلك حيكون من هنا عندنا كوساين السي تساوي 0، كوساين سي بيساوي 0. إذا السؤال ما هي الزاوية التي كوساين بيساوي 0؟ زاوية اللي هي كوساين بيساوي لنا 0، يعني هذا هو المقصد في هذا السؤال. وإنه الفترة بالنسبة لنا طبعا هي يعني لازم تكون محصورة ما بين سالب الباي والصفر، يعني هي واقعة في الجزء السالب. طبعا الزاوية كوساين بساوي 0 هي 90، الزاوية هي 90 كوساين ب0، ولذلك من هنا طالما هي واقعة في السالب حتكون بالسالب. إذا من هنا حيكون هذه السي حتساوي لنا سالب باي على 2، يعني هي الزاوية 90 نعم، لكن حتكون بالسالب حسب ما هي موجودة في هذه الفترة. إذا الآن بيكون هذه هي قيمة السي. وبحلنا لهذه المسألة تحديدا بتكون انتهت محاضرتنا لهذا اليوم، وإلى أن نلتقي في محاضرة أخرى بإذن الله تعالى. ما تنسون من صالح الدعاء، وما تنسوا الاشتراك والدعم لهذه القناة بحيث أنه نجد فيها كل الجديد والمفيد بإذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.